انت تقول فيه تحدي. اقسم بالله لو يسويه ايه تحدثنا قابل. الددسن ذي. نعم. لابو مرداح. وش التحدي؟ ايه لا تشدها مره. لا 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 التحدي ها يركب الصندوق. كيف؟ من هنا. من هنا من هنا. اصلا كيف؟ من هنا؟ نعم. تكفى تكفى يقول لك الددسن. هم من كلام. اسمع ترى الرجال شهود. محمد هاته والله العظيم ان يجي الرجال. تكفى تكفى يا ابو مرداح. من وين؟ كيف تبي كيف؟ فرح منا معك فرح يركب صندوق. تكفى يا عبود. ايوه تكفى يا عبود. تكفى يا عبود. عبود لا تساعد لا تساعد لا تساعد لا تساعد الحاله حاله. ايوه تكفى يا عبود. تكفى تكفى يا عبود. رجال تكفى يا عبود. من هنا من هنا من هنا والله سهله. تقدر يا عبود والله تقدر. الكفاره وتمسك فوق وذب عمرك ذب عمرك. هي عبود محمد تكفى كذا. فزعه. تكفى لا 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 بدون فزعه بدون فزعه لا لا بدون فزعه ارفع بدون فزعه. يلا يا عبود ما يجي ما بحل. والله ما. تعال تعال لا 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 غير تعال حضري. لا لا بيموت بيموت. ما يجي. يعني ابونا الدكش.